الرحمن الرحيم. اليوم مع درس جديد من دروس الكيمياء للسنة الثانية بكالوريا اللي كيتم التقديم ديالها على الموقع أستاذكم.com. الدرس اليوم هو حالة توازن مجموعة كيميائية. أولا كبيرا نتعرفوا على واحد المقدار اللي كيتسمى خارج التفاعل. أولا صغيرة غادي نديرو التعريف. إذا نعتبروا المعادلة الكيميائية العامة التالية. ناخذ واحد المعادلة الكيميائية بصفة عامة. نعتبروا بأن أ كبيرة و ب كبيرة هادو هما المتفاعلات، سي كبيرة و د كبيرة هادو هما النواتج، وهاد الحروف الصغيرة هي المعاملات التناسبية، يعني الأرقام كتكون عندي في معادلة التفاعل. إذا تعبير مخارج التفاعل للتحول أعلى للتفاعل التفاعل هو المقدار. خارج التفاعل ديال هذا التفاعل هذا هو المقدار. كنرمزو بداية كيو ان، هذا هو الرمز ديال خارج التفاعل، كوسيون دو رياكسيون كتساوي لنا. إذا هو الجداء، كنديرو الجداء ديال التركيز ديال النواتج على الجداء ديال تركيز المتفاعلات، وداك التركيز كناخدوه أس المعامل. إذا شكون هما النواتج؟ هما السي و د. إذا التركيز ديال الناتج الأول أس المعامل ديالو في التركيز ديال الناتج الثاني أس المعامل ديالو على التركيز ديال المتفاعل الأول أس المعامل ديالو مضروب في التركيز ديال المتفاعل الثاني أس المعامل ديالو. إذا أمر بسيط. إذا قلنا هذا هو التعبير ديال خارج تفاعل كيو ار. إذا كناخدو المعادلة كنشوف شكون هما المتفاعلات وشكون هما النواتج، وكنكتب بأن خارج التفاعل كيساوي لنا التركيز ديال الناتج الأول أس المعامل اللي عندو في المعادلة في التركيز ديال الناتج الثاني أس المعامل اللي عندو في المعادلة، وكنقسم على التركيز ديال المتفاعل الأول أس المعامل ديالو في التركيز ديال المتفاعل الثاني أس المعامل ديالو. هذا التعبير بشكل عام. ولكن عندنا شي شروط كنديروه. الشرط الأول مع ملحوظة هو أن المذيب الجسم المذيب ما كندخلوش في التعبير خارج التفاعل. إذا ما كندخلوش، إذا كان عندنا مثلا ب هو المذيب، إذا فاش بغيت نكتب المعادلة ما خصش يكون فيها ب، ما كندخلوش، كنحسبو كيساوي واحد. إذا لا يدخل في تعبير كيو ا، يدخل في تعبير كيو ا جوج. إذا عندنا المذيب ما كيدخلش، والأجسام الصلبة. إذا كان عندك شي جسم هنا لتحت مكتوب واحدة اس يعني صلب، داك الجسم ما كندخلوش في تعبير خارج التفاعل، كنعتبرو التركيز ديالو كيساوي واحد. من طريقة واحدة أخرى، التعبير خارج التفاعل كتدخل فقط الأنواع المذابة. هذا هو التعبير ديال خارج التفاعل. غادي نشوفو شي مثال. ناخدو مثال. نعتبرو هاد المعادلة هادي NH 4 بلس زائد H أو موان. إذا كتهمنا على الحالة الفيزيائية ديال الجسم، NH 3 زائد H دو زو. التعبير خارج التفاعل ديال هاد المعادلة هادي شحال غيكون؟ التعبير خارج التفاعل غيكون هو هذا كيو ار كيساوي الكسر ديالي التركيز الآن هادو هما النواتج، ولكن هاد المحاليل هادي أكو يعني راه مميهة. اش كيعني مميهة؟ يعني بأن الجزيئات ديالها محاطة بالماء، والماء راه هو المذيب المستعمل للتحضير ديال هاد الأنواع هادي. إذا الماء هو المذيب، خصو ميدخلش في التعبير ديال كيو ار. إذا كنديرو الناتج الأول اللي هو التركيز ديال NH 3 أس المعامل هو واحد. إذا هنا واحد ما غنكتبوش. الناتج الثاني هو الماء، بما أن الماء هو المذيب باش محضرين هاد المحاليل هادي ما غندخلوش. الناتج المتفاعل الأول هو NH 4 بلس، غنكتبوه هنا
أس المعامل ديالو هنا واحد ما غنديروش. في التركيز ديال المعامل الثاني ديال المتفاعل الثاني اش او موان أس المعامل ديالو تساوي عنده واحد. إذا هذا هو التعبير ديال خارج التفاعل ديال هاد التفاعل اللي عبرنا عليه بالمعادلة أعلاه. نشوفو مثال آخر. مثال آخر مثلا اس ان او 2 هذا صلب زائد 4 اش بلس هذا اكو زائد بي بي هذا صلب تعطينا اس ان 2 بلس اكو زائد جوج اش دوزو ليكيد زائد بي بي 2 بلس اكو. إذا كيو ار خارج التفاعل ديال هاد التفاعل اللي معبر عليه بهاد المعادلة هادي اش كيساوي لنا؟ قلنا غنحددو النواتج والمتفاعلات شكون هما. النواتج غندير جداء ديال التركيز ديالهم فوق، المتفاعلات كندير جداء ديال التركيز ديالهم من تحت، ولكن كنحيد الأجسام الصلبة وكنحيد المذيب. إذا بما أن هنا هاد الأيونات كتبان عليها أكو كيعني بأن المذيب هو الماء. إذا الماء غنزولوه بالتعبير خارج التفاعل، هذا ما يدخلش. هنا اس ان او 2 هذا كتبان حدا هنا الحرف اس سوليد، اذا الجسم صلب ما كيدخلش في التعبير خارج التفاعل، هذا ما يدخلش. اش بلس ممكن، بي بي سوليد، اذا حتى هو ما يدخلش في التعبير خارج التفاعل. اذا شنو غيكون في التعبير خارج التفاعل اش كيساوي لنا؟ غير هادو اللي بقاو ما درتش عليهم دايره اللي ما قصيتهمش، كيبقى عندي اس ان 2 بلس صافي التركيز ديالو اس واحد لان عنده معامل هنا واحد، في التركيز ديال الناتج التالي اللي هو بي بي 2 بلس أس واحد على التركيز ديال هذا، التركيز ديال اش بلس المعامل هنا هو 4 غندير هنا أس 4. إذا هكا كنكتبو خارج التفاعل ديال أي معادلة. الأمر بسيط، حدد المتفاعلات وحدد النواتج وقصي من خارج التفاعل، ما تدخلش في التعبير خارج التفاعل الأجسام الصلبة والمذيبة. الآن غنصرفو لمقدار آخر اللي هو ثابتة التوازن. ثابتة التوازن من تفاعل كيميائي. إذا ثابتة التوازن عندها علاقة بكيو ار، غادي نشوفو علاش. قلنا بأن في المعادلة اللي كانت المعادلة العامة هي هذه، التعبير خارج التفاعل كيكون هو هذا. إذا الآن السؤال اللي غادي نوجهو لكم، واش التركيز ديال الأنواع اللي كتكون المجموعة الكيميائية خلال التفاعل كتبقى ثابتة؟ التركيز ديال الأنواع الكيميائية اللي كتكون المجموعة واش كتبقى هاد التراكيز ثابتة؟ يعني واش التركيز ديال النوع سي والنوع دي غيبقى هو نفسه، والتركيز النوع أ والتركيز النوع ب واش كيبقى هو نفسه؟ بطبيعة الحال غتجاوبوني تقول لي لا، لأن خلال التفاعل المتفاعلات كمية المادة ديالها كتنقص والنواتج كمية المادة ديالها كتزيد. إذا بما أن تراكيز الأنواع الكيميائية المكونة للمجموعة الكيميائية تتغير خلال التفاعل، حيث التركيز ديال المتفاعلات اش كيوقع لهم؟ التركيز ديال أ والتركيز ديال بي يتناقصان، بينما التركيز ديال النوع سي والتركيز النوع دي يتزايدان، لأن التفاعل كيستهلك المتفاعلات كتختفي والنواتج كتظهر. صافي. إذا كيو ار خارج التفاعل يتغير حسب الحالة التي توجد فيها المجموعة، يعني واش حالة بدئية أو هي حالة تحول أو حالة توازن. صافي. ومن هنا كنسميو بأن مثلا خارج التفاعل البدئي هو كيو ار إنيسيال. إذا التعبير ديالو شنو غيصبح؟ هو هذاك. إذا التركيز النوع سي التركيز ديال النوع دي أس المعامل دي على التركيز النوع أ أس أ، التركيز النوع بي أس بي. غتقولوا شنو هو اللي جديد؟ اللي جديد هو أن نقول لكم هاد التراكيز هادي غتاخدوها في الحالة البدئية، يعني غتحسبوها
عند انطلاق التفاعل هنا خصك تزيد الحرف إي، يعني تاخذ القيم ديال التراكيز عند بداية التفاعل. إذا و كيو ار إي عند لحظة تي وخارج تفاعل عند لحظة تي غيكون هو كيو ار بصفة عامة كيساوي لنا التركيز ديال النوع سي أس سي، التركيز ديال النوع دي أس دي، على التركيز النوع أ أس أ، التركيز ديال النوع بي أس بي. وهاد التراكيز هادي التركيز ديال أ تؤخذ عند اللحظة تي مطلوبة، يعني كخصنا نحدو في ذاك اللحظة اللي بغا نحسبو خارج التفاعل شحال كتساوي هاد التراكيز هادي. إذا المجموعة قلنا كتبقى تتطور، كتنطلق من الحالة البدئية وكيبقى التحول كيحدث حتى كيوصل للحالة النهائية. إذا بالنسبة لنا الحالة النهائية هنا عندنا جوج ديال الاحتمالات، يا إما التحول يكون كلي وبالتالي المجموعة كتوصل للحالة النهائية باختفاء أحد المتفاعلات، أو لا تكون التحول محدود وهنا المجموعة توصل لواحد الحالة نهائية اللي كتميز بوجود متفاعلات والنواتج معا بنسب ثابتة، يعني النسبة ديال تركيز المتفاعلات وتركيز النواتج غادي يستقر في واحد القيمة معينة. إذا خارج التفاعل في هذه اللحظة هذه، خارج التفاعل عند التوازن، خارج التفاعل عند توازن هو كو ار إكيليبر، كنزيدو هنا إكيليبر، والتراكيز كناخدوها نهائية، يعني في الحالة النهائية. دونك كو ار إكيليبر خارج التفاعل عند التوازن هو نفس التعبير، فقط التراكيز ناخدوها في الحالة النهائية للتفاعل. صافي. دابا القيمة هادي كو ار إكيليبر واش غتغير؟ ما غاديش تغير، غتبقى ثابتة، لأن في الحالة ديال التوازن تركيز المتفاعلات وتركيز النواتج كيبقى ثابت، وهذا هاد القيمة ديال خارج التفاعل عند التوازن هي اللي كنسميوها ثابتة التوازن. صافي. اسمع مزيان، ثابتة التوازن، إذا ثابتة التوازن كنرمزو لها ك، ما هي إلا قيمة كو ار عند توازن، ما هي إلا خارج التفاعل، ما هي إلا خارج التفاعل عند توازن، أي ك ثابتة التوازن ك، وهي كو ار إكيليبر، يعني هادشي مكتوب عندي الفوق. إذ أي نقدر نكتبها هنا، أي ك ديال هاد التفاعل هذا غتساوي التركيز ديال المتفاعلات، التركيز ديال الناتج الثاني على التركيز الناتج الأول في التركيز الناتج الثاني وسط المعامل، على التركيز المتفاعل الأول تركيز المتفاعل الثاني بطبيعة الحال وسط المعاملات، ولكن هنا هاد التراكيز كناخدها في الحالة النهائية. إذا ناخدو بعض الملحوظات. إذا بالنسبة لعند هذا ثابتة التوازن ك هي أنها كتميز التفاعل، ثابتة التوازن ك تميز التفاعل، ثابتة التوازن ك بعدا نبداو بأنها هي مقدار بدون وحدة. صافي، هي مقدار بدون وحدة. علاش؟ حتى كو ار هو مقدار بدون وحدة، لأن هادو اللي كنشوف هنا، لأن هادو هذا الرمز هذا مثلا، هذا كنعرفو راه كيساوي هو التركيز ديال النوع دي، ولكن في هاد العلاقة هادي بحال اللي شفنا في بي اش المرة اللي فاتت، داك العدد الرمز ديال التركيز اش 3 بلس في الحالة العامة كاين التركيز اش 3 بلس، ولكن فاش دخلنا هاد العلاقة د بي اش قلنا هو عدد كيساوي التركيز اش 3 بلس فاش كيكون بالمول على اللتر موان على اللتر. هنا هذا براسو هاد الرمز هاد الرموز اللي عندي هنا هي أعداد كتساوي التركيز ديال هاد الأنواع هادي فاش كتكون بالمول، يعني كتشوف التركيز ديال النوع دي في العلاقة، التركيز النوع دي كتحولو للمول وكتاخد غير العدد هو اللي كتجيب لهنا كتدخلو العلاقة. بما أن هادو أعداد
إذا ك غيكون بدون وحدة، وحتى خارج التفاعل أيضا ما شكلهاش في الفقرة ديالو، حنا كنذكرو بها الآن. إذا ك أ خارج التفاعل، و ك فائدة التوازن مقدارا بدون وحدة. صافي، إذا فائدة التوازن مقدار بدون وحدة. فائدة التوازن ك تميز التفاعل ولا تتعلق بالحالة البدئية للمجموعة. إذا فائدة التوازن ديال مثلا واحد التفاعل معين كتبقى هي نفسها، واخا دير التفاعل في الأول تزيد المتفاعلات ولا تنقص تزيد التركيز المتفاعلات ولا تنقص تركيز المتفاعلات، ما كتأثرش الحالة البدئية، ما كتأثرش مادام أنك كدير هذا النوع تفاعل مع هذا النوع، عطا هذا النوع هذا النوع، حسبتي ك فواحد الظروف معينة ولا درتي تجربة بواحد التراكيز وعطاتك قيمة معينة، ديك القيمة هي نفسها واخا تغيرش الشروط البدئية، يعني واخا تغير كمية المادة البدئية للمتفاعلات ك ما كتأثرش. وشنو كيأثر على ك؟ عقل عليها مزيان، ك تتعلق بدرجة الحرارة فقط. ثالثة توازن ك تتعلق بدرجة الحرارة، يعني إذا درت واحد التفاعل معين فواحد درجة الحرارة 20 وعاودت التفاعل بنفس الظروف بنفس كمية المادة البدئية وبنفس الشروط نفس الضغط ونفس هذيك وغير درجة الحرارة، ثالثة التوازن ك اوتوماتيكمون كتغير لأنها هي كتتعلق بدرجة الحرارة. هادو المعلومات اللي نقدرو نقولوهم على ثالثة التوازن، ونشوفو التطبيقات في التمارين التطبيقية ديال الآن. ثانية كبيرة، في الدرس السابق كنا درنا دراسة ديال التفاعل ديال الحمض مع الماء بمقياس البي اش. الآن غادي نعطيكم دراسة ديال تفاعل ولا منهجية دراسة تفاعل ديال الحمض مع الماء بقياس المواصلة ولا بقياس الموصلية، وهذه هي الفقرة اللي كيلقاو فيها التلاميذ بعض المشاكل. هنا غنحاول نعطيهم واحد الإطار عام اللي غيشتغلوا فيه، ومن بعد غتبقى تغير فقط يا إما المعادلة ديال التفاعل أو القيم ديال التراكيز، وما المنهجية غتبقى كما هي. وبالتالي ضبطوا هاد المنهجية هادي، جوج نقاط ولا ثلاثة نقاط الأولى ديال الامتحان الوطني للكيمياء غتكون عندكم في جيبكم وتاخدوها في أقل وقت ممكن. إذا الثانية كبيرة غنشوفو هنا منهجية دراسة تفاعل حمض HA مع الماء بقياس الموصلية. إذا خلال الدراسة ديال الحمض في أول سؤال كيتوجه لكم هو معادلة التفاعل. أولا معادلة تفاعل الحمض HA مع الماء، شفناها بأن الأمر بسيط، كتكتب سفيان الحمض في هذه الحالة غناخد الحالة العامة HA وكتزيد له الماء، كدير الأسهم ديالك. هذا الحمض كيفقد H بلس، إذا كتحيد له واحد H واحد الشحنة موجبة وكيبقى عندك A موان زائد H3 أو بلس، لأن داك H بلس خداها H12 زائد H3 أو بلس. من بعد كيطلبوا منكم تنشئوا الجدول الوصفي. إذا الجدول إنشاء الجدول الوصفي. إذا حتى الأمر ما غيتغيرش بحال شفنا المرة اللي فاتت. غادي ننشئوا الجدول الوصفي ديالنا، وقلنا بالنسبة لنا 5 ديال السطور أفقيين. كنظن بأن الجدول الوصفي ماشي مبقاش نقول أن الكمية اللي غطينا في الجدول الوصفي كنقسمو هنا وكنقسمو هنا. هنا كنا كنكتبو معادلة التفاعل، هنا حالة التحول، وكنكتبو الحالة البدئية حالة تحول ولا حالة وسطى ولا حالة نهائية. هنا التقدم كيمشي من صفر إكس لعند إكس فينال. هنا كميات المادة بالمول. هذا الشكل العام اللي كيتكرر دائما. الآن غتاخد المعادلة ديالك اللي عندك هنا وكتوضعها هنا. إذا HA زائد H2O كتعطينا A موان زائد H3O بلس. إذا كنقسم قلت لكم مع الزائد هنا، كتكونش بطريقة عشوائية باش كيكون كل نوع عنده الخانات ديالو خاصين به. كنقسم مع السهم وكنقسم مع الزائد سات، وكنبدا الماء ديالي. إذا الماء هو الموديل غنديرو هنا وافر. بعد هذا كندير له NE ديال HA حتى نحسبها على حسب المعطيات. غادي نشوف شنو عاطيني، واش التركيز، واش كمية المادة، واش الكتلة الحجمية، نشوف العلاقة اللي كتناسبني. إذا هنا كنديرو NE ديال HA ناقص المعامل
اللي هو هنا واحد ناقص إكس معاملة إكس، لا نفس السطر اش ا ناقص إكس في نار. هنا عندنا صفر في البداية، إكس في الحالة الوسطى لأن معاملتها واحد، لا إكس في نار لا إكس في نار. الآن السؤال 3 كيكون عنده علاقة بثالثة التوازن طو، وبالتالي قبل ما تحدد ثالثة التوازن طو كيخصك تحدد إكس في نار و إكس ماكس. إذا 3 تحديد طو، نبداو بالأولى هي إكس تحديد إكس ماكس. إذا إكس ماكس ما كيتعلقش بالطريقة، كيتعلق هو بالمتفاعل المحيد، شفناها المرة اللي فاتت. كتشوف المعادلة ديالك بما أن الماء وافر فإن اش ا هو المحيد، إذا غتقول بما أن الماء وافر فإن اش ا الحمض اللي عاطيني قوة، فإن اش ا هو المحيد. إذا شنو قلنا؟ إكس ماكس كتساوي لنا كمية المادة البدئية ديال المتفاعل المحيد على المعامل ديالو. إذا إكس ماكس كتساوي لنا سي في الفي. من بعد كيعطونا نحدو إكس في نار، إذا تحديد إكس في نار. إذا إكس في نار دائما خصك تمشي للجدول، المرة اللي فاتت فاش كانت عندي الطريقة ديال التتبع ولا الطريقة ديال الدراسة ديال الحمض مع التفاعل الحمض مع الماء هي بي اش، لقيت بأن البطل ديال التفاعل هو اش 3 او بلس، لأن هو اللي عندي عليه المعلومات وكنت مشيت عنده ودرت الدائرة. الآن ما عنديش الطريقة ديال القياس هي بي اش، الطريقة القياس هي الموصلية، والموصلية عندها علاقة بالأيونات. خصك تمشي الآن لعند الجدول وتحدد هادو هما الأبطال، هادو اللي عندك عليهم معلومات، لأن هما اللي عندهم علاقة بالموصلية. الأيونات اللي فيهم الشحنة هما اللي يمكنوا يعطيوك معلومات. كتشوف هنا دا إكس في نار شنو هي كمية المادة النهائية ديال أ-، وهي نفس كمية المادة النهائية ديال اش 3 او بلس. إذا هنا كنطبق التعريف ديال الموصلية صافي. نعلم أن سيغما ديال المحلول، الموصلية ديال المحلول كتساوي لنا لوندا الأيون الأول، داك الأيون اللي كينتج على الحمض كتكتبو هنا لوندا ديال أ-، كتكتب هنا السي، فيكون حمض إيثانويك الأيون اللي غينتج عليه هو سي اش 3 سي او غتكتبها هنا. داك الحمض الأيون اللي ينتج على الحمض، القاعدة المرافقة للحمض كتكتبها هنا في التركيز ديالو زائد لوندا ديال الأيون الثاني في الحالة هو اش 3 او بلس، التركيز ديال اش 3 او بلس. بطبيعة الحال عند التوازن في الحالة النهائية كتساوي لنا لوندا ديال أ- في ان فينال ديال أ- على ان فينال ديال أ- على في، التركيز هو كمية المادة على الحجم، زائد لوندا ديال اش 3 او بلس، التركيز ديال اش 3 او بلس الفينال هو كمية المادة ديالو النهائية على في. من خلال الجدول فاش تحتاج كمية المادة النهائية فين غتلقاها في الجدول، غتمشي لعند الخانة النهائية ديال هاد الأنواع بجوج وتشوف شنو كمية المادة ديالهم النهائية. إذا كمية المادة ديالها النهائية هي إكس في نهار، وكمية المادة النهائية ديال اش 3 او بلس هي إكس في نهار. من خلال الجدول الوصفي لدينا ان فينال ديال اش 3 او بلس كتساوي لنا ان فينال ديال أ- كتساوي لنا إكس فينال. إذا الموصلية سيغما شنو غتصبح؟ الموصلية سيغما شنو غتصبح هنايا؟ غتصبح عندنا هنايا سيغما كتساوي لنا ديال لوندا ديال أ- إكس فينال على في، زائد لوندا ديال اش 3 او بلس إكس فينال على في. أنا عوضت هنا بإكس فينال وهنا بإكس فينال. إذا الآن غنعملو إكس فينال على في. إذا الموصلية سيغما تجينا نقل هنايا نجيبها نكمل في هاد الجهة هادي. إذا توصلنا بأن سيغما، إذا سيغما هادي نعملو هنا بإكس فينال على في. إذا غتجي هنايا إكس فينال على في، إذا هي حيت من إكس فينال تبقى لوندا ديال أ- زائد لوندا ديال اش 3 او بلس. إذا أنا كنبحث على إكس فينال نخلي إكس فينال هنايا وغادي نبدا نطلع لهنا وغادي نقسم عليها. إذا إكس فينال غتساوي لنا، إذا قلت هاد في نضرب فيها هنا هي الفي، نطلع في هنا ونقسم على هادي على لوندا أ- زائد لوندا ديال اش 3 او بلس في سيغما. إذا طلعت في هنا وقسمت على هادشي هي هادي غتلقاو.
إذا هنا الخطأ اللي كيرتكبوه التلاميذ واللي كيجني عليهم في باقي الأسئلة هو الوحدات. إذا هنا هذا في خصكم تاخدوه بالمتر مكعب. تاخدو هذا الحجم هنا بالمتر مكعب وتما غتلقاو إكس فينال باش غتلقاوها بالمول. في هاد الحالة هادي إكس فينال غتكون بمول. صافي. الخطأ اللي غتتجنبوه هنا في هاد الحالة هادي هو أن إكس فينال خصها تكون بالمول. إذا في الأخير غتلقاو بأن طو إذا نسبة التقدم النهائي شنو غتكون؟ طو كتساوي لنا إكس فينال على إكس ماكس تساوي لنا، وبالتالي كنشوفو إذا كان طو أصغر من واحد تحول محدود، وإذا كان طو كيساوي واحد كيكون تحول كلي. نشوفو تعبير خارج تفاعل كي آر. تعبير خارج التفاعل كي آر. بالنسبة لنا التعبير خارج التفاعل كي آر كنحتاجو المعادلة. نذكر المعادلة شناهي. إذا قلنا الحمض اش أ مع الماء كيتحول لنا عند أ موان زائد اش خوا أو بليس. هاد التعبير ديال كي آر اش غيساوي لنا؟ كي آر غيكون هو التركيز ديال أ موان أس واحد، التركيز ديال اش خوا أو بليس بطبيعة الحال أس واحد على التركيز ديال اش أ. والماء ما غيدخلش لأنه مذيب. هذا هو التعبير ديال خارج التفاعل بصفة عامة. علاقة لكم ثابتة توازن ولا كي آر عند توازن بحال كي آر إكيليبر هو ثابتة التوازن. إذا ك كتساوي لنا كي آر إكيليبر. يقدروا هما يقولوا لك أعطي تعبير خارج التفاعل عند التوازن بحال هذاك الساعة ما تبينش كتقولوا كي آر إكيليبر كيساوي خاطر أعطي ثابتة التوازن كتقولوا ك كتساوي وتحطي التعبير. إذا كتساوي لنا كناخدو نفس العلاقة فقط التراكيز يكونوا عند التوازن. هو التركيز أ موان عند التوازن، التركيز ديال اش 3 أو بليس عند التوازن، التركيز ديال اش أ عند التوازن. وحالة التوازن ما تنساوهاش بأنها هي الحالة النهائية ديال التحول المحدود. هاد حالة التوازن كناخدو هي الحالة النهائية. إذا من خلال الجدول الوصفي. إذا الجدول الوصفي شنو عندنا؟ عندنا التركيز ديال أ موان عند التوازن كيساوي التركيز ديال اش 3 أو بليس عند التوازن. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا إكس فينال على في. عاقلين فاش صوبنا الجدول الوصفي نعاود هنا عاودنا السطر ديال الحالة النهائية. إذا درنا سطر الجدول الوصفي درت هنا فقط الحالة النهائية. شنو غيكون عندي هنا؟ دا الماء وافر. هادي شنو غيكون عندي؟ غيكون عندي سي في يعني إن إي ديال اش أ ناقص إكس فينال. هنا غيكون عندك إكس فينال وهنا إكس فينال. هذا هو السطر الأخر ديال الجدول الوصفي ديال هاد التفاعل هذا. إذا التركيز هذا عند التوازن هو كمية المادة ديالو النهائية مقسومة على في، يعني هي إكس فينال على في. والتركيز هذا عند التوازن هو كمية المادة النهائية، يعني هادشي مقسوم على في. إذا متساويين. و التركيز ديال هذا اش أ، التركيز ديال اش أ عند التوازن اش غيساوي لنا؟ يساوي لنا هادشي مكتوب هنا في الحالة النهائية، يعني إن إي ديالو ناقص إكس فينال على في. الآن نمشي لهنايا الجهة المقابلة. إكس فينال راه توصلنا له المرة اللي فاتت، لأنه في العلاقة ديالي إذا ك كتساوي لنا ندير الكسر ديالنا. إذا هنا التركيز ديال أ موان والتركيز ديال 3 بلس كنا متساويين وكيساويو لنا إكس فينال على في. إذا إكس فينال على في إكس فينال على في كعوضت هادو بإكس فينال على في. إذا غادي هي أس اثنان، وهادي شنو هي؟ هي إن إي ديال اش أ ناقص إكس فينال على في، وإن إي هي سي في. إذا سي في ناقص إكس فينال على في. إذا على سي في ناقص إكس فينال كل على في. إذا
كيرتبط واحد في من هنا مع واحد في الفوق، صافي كنختزلو بهم. شنو كيبقى عندي؟ بقى عندي الفوق إكس فينال مربع على في، هاد في نهبطها لتحت، عامل ديال صفر في ناقص إكس فينال. والصفر في شفنا المرة اللي فاتت منها هي إكس ماكس، حسبنا إكس ماكس راه لقينا الصفر في هي إكس ماكس. إذا هي ملي كتوصل لهنا هاد العلاقة اللي كتوصل لها كتقدر تحسبها، تقدر تحسب ك مباشرة، إلا تقدر دير تطبيق العددي تقدر تلقى التعبير ديال ك دلالة طو كيفاش غندخلها هنايا. إذا نشوفو التعبير ديال هاد دلالة طو، غنحاول نبحث عليها هنا. إذا طو فاش طو شنو هي؟ طو هي إكس فينال على إكس ماكس، صافي هي إكس فينال على إكس ماكس، يعني إكس فينال هي طو إكس ماكس، إكس فينال هي طو في إكس ماكس. نعوض هنا، إذا ك شنو غتصبح؟ إكس فينال وكاري هي طو أس 2 في إكس ماكس أس 2 على في عامل صفر في، راه شفنا بأنها هي إكس ماكس في المرة اللي فاتت فاش حسبنا إكس ماكس لقيناها كتساوي صفر في، نقدرو نقول هادي هي إكس ماكس ناقص إكس فينال شنو هي إكس ماكس في إكس فينال هي إكس ماكس طو. إذا هنا غتعامل بهاد إكس ماكس اللي كتساوي لنا طو أس 2 إكس ماكس أس 2 على في إكس ماكس عامل واحد ناقص. إذا غتختزل بهاد إكس ماكس اللي لتحت، حنا اللي عندك الفوق كتبقى عندك هي طو أس 2 في إكس ماكس على في عامل واحد ناقص طو. هذا من الأسئلة كتكون مطروحة عندكم. إذا مجرد ما توصل هاد العلاقة هادي كيبقى ديك الساعات أنت تقدر تخرج شي شكل ديال شي تعبير مطلوب منك دالة طو ولا دالة إكس ماكس ولا دالة إكس فينال ولا شي حاجة، أو تقدر دير تطبيق عددي مباشرة تحسب القيمة ديال ك، ولا تذكرو هو أنه ك بدون وحدة.